اليوم هذا أول فقرة بحلقات رح أمشي فيها بإذن الله، اسمها سؤال وجواب. وطلعت كتير بالأسئلة اللي وردتني، وحبيت ابتدي بسؤال من صبية عم تسألني سؤال حسيته بمسني كتير ولقيته مهم كتير، لأنه هي بأول حياتها العملية. السؤال اللي سألتني إياه إنه هي طالبة طب سنة أولى، وإنه هذا المشوار هي بتحب العلوم، وهي حاسة إنه هذا المشوار طويل شوي. عم تاخد رأيي بهالأمر، إنه هي دخلت طب بعلاماتها، وهل فعلا هذا المشوار مجزي التعب والإرهاق، وخاصة إنه هي بتحب تعمل أنشطة متنوعة. فعم تسألني رأيي تكمل بهالمشوار ولا لا، إنه بجوز تعاني من صعوبة تعلم أو لا. فحسيت إنه هذا السؤال بمسني بشكل مباشر، واسترجعت بذاكرتي لو أنا رجعت من أول وجديد على الثانوية العامة، يا ترى بمشي بنفس المشوار ولا ما بمشي بنفس المشوار. فأنا حوجه لك هذا الجواب، وبتمنى اللي بيستمعوا له كمان يستفيدوا من سؤالك. بالحقيقة أنه الطب البشري بيحتاج أنه الإنسان يكون بيحب العلوم كمادة أساسية. طبعا بيستمتع بدراسة العلوم وبيحبها، والكيمياء يعني بيلزم بعض الرياضيات، لكن العلوم هي جزء أساسي من هذا الأمر. موضوع العلامات يعني أنا ماني كتير معه وماني ضده. نحن ببلادنا ما تزال الحكم على العلامة، بينما يفترض أن يكون الحكم على العلامات المتعلقة بالمواد العلمية مثلا أكثر من الأدبية. على كل الأحوال، بما أنك أنت سنة أولى طب بشري، أنا رح أقول لك عدة ملاحظات. مشوار الطب البشري أي نعم هو مشوار يعتبر طويل نسبيا، وهو الحقيقة مشوار طول الحياة. يعني الطبيب لما بيتخرج وحسب الاتجاه التخصص اللي بيمشي فيه مطالب انه يحدث معلوماته باستمرار، ويطلع على شو الممارسات بمجاله بكل العالم، واي افضل ممارسة حسب الواقع اللي هو عايش فيه، وشو افضل بيقدر يعمله. مطالب بموضوع انساني. الطبيب دائما تحت المجهر الانساني، يعني كل المهن الاخرى هي ما محطوطة تحت المجهر الانساني تماما مثل الطبيب. بموقف ما، بحالة طارئة، بإنسان فقير ما بيقدر يدفع حق كشفيته، بانه هو يعني عليه دائما العين، انه انت طالبت بالمال قبل ما تعطي النصيحة الطبية. كثير بينسوا انه هي مهنة، ولذلك نحن بنقسم بالقسم الانساني، فما بحق لنا نعترض بعدين. بالمواقف الإنسانية الطبيب لازم يتحلى ببعض الإنسانية طبعا، وهذا الأمر طول الحياة، ولحتى تلاقي حالك أنك تحت هذا الضغط. بس فيك تحولي هذا الأمر لضغط جميل، انه قادرة انك تقدمي للناس فائدة مهمة كتير بس بكلمة او رأي. هلأ بيقدروها او ما بيقدروها، الطبيب لازم هو يقدر ذاته ويعرف انه هو اعطى رأي، والرأي هو قيمته مال مهم كتير، وهذا الرأي بجوز يغير بحياة الآخرين. فلازم الطبيب يشعر انه هو مقدر نفسه على قدرته على العطاء بهي الطريقة، مو كل العطاء مال. هي النقطة مهمة حابة أقول لك إياها. النقطة الثانية إنه أنا إذا برجع على الثانوية العامة وبرجع اختار شو بدي أدرس مرة ثانية، وأنا مثلك تقريبا، أنا علاماتي جابت لي معدل عالي ودخلت طب بشري، وكنت عم فكر إنه أدخل بفروع ثانية، بس أنا ما برجع بدخل بنفس المجال، لأنه التعرف على جسم الإنسان وتفاصيله وعظمة الخالق بالدماغ، عظمة خلق الإنسان من الدماغ لكل الأعضاء، وتعاون أعضاء الجسم البشري داخل الجسم للمحافظة على حياة هذا الكائن بأفضل طريقة، وكيف الإنسان بإرادته بيحطم هذا النظم الجميل، أحيانا بيأذي حاله بحاله أو بيفيد حاله بحاله، وكيف إنه المحافظة على علاقة هذا الجسم اللي هو الكائن، اللي هو عبارة عن مجتمع متكامل مع المحيط الخارجي، ومع قدرته على التأقلم، ومع قدرته على المقاومة والدفاع. النظر للموضوع من هذا المنظور، هذا بعتبره أنه من أجمل العلوم اللي ممكن الواحد يتعلمها بحياته. بس في شغلة أنا كنت بغيرها أكيد، ان انت حكيتي نقطة مهمة كتير، انه انت بتحبي تعملي انشطة متعددة. الحقيقة من الخطأ انه الطلاب الطب بيغرقوا فقط بالدراسة، وبينسوا انه في هوايات اخرى بالحياة. بالامكان انه نحن نتعلم كيف نتعلم. شوفي الجملة، لازم نتعلم كيف نتعلم. نتعلم كيف نستفيد من وقتنا بأكثر شيء مجدي، وبطريقة تعلمنا بأكثر طريقة مجدية، لحتى نقدر نتعلم اللي لازم نعرفه. فتعلم كيف تتعلم. حأعمل أنا حلقات بهذا الموضوع، بس هذا موضوع حلو، فيك تفتحي فيديوهات كتير وتشوفيها بهالإطار، لحتى يكون الإنسان قادر على أخذ المعلومات اللي بده إياها بالطريقة اللي بده إياها، سواء حفظ أو تعلم إجرائي، بأكثر وقت
يعني بوقت مناسب وبوقت ما يضوع كل نهار وما يضل عم يعمل تكرار وإعادة وما يستهلك كل طاقته وما يفتكر إنه العلامة هي المهمة. المهم هو التعلم. هي النقطة هي أنا برجع بفكر فيها. كنت النقطة الثانية إنه برجع بعمل أنشطة أنا كنت بحبها. الأنشطة متنوعة، الأنشطة تساعد على التعلم سواء كانت رياضية، موسيقية، هوايات بالطبخ، هوايات بالديكور، التعامل مع الألوان، أعمال يدوية، خياطة، أي هواية أخرى الإنسان عنده إياها. أنا بنصح بشدة وبالذات طلاب الطب كتابة شعر، قراءة، هوايات أدبية، بحثهم كتير إنه يهتموا ويعطوا وقت بالأسبوع لهوايتهم، ما يتخلوا عنها، لأنه الهواية هي بتسمح للتفكير إنه يسترخي ويطلع من التوتر المستمر واللحاق واللهاث وراء العلامات. العلامة مو هي المهمة بدراسة الطب أبدا، المهم إنه نفهم ونتعلم الشيء اللي لازم نتعلمه، والمهم إنه الواحد هو وعم يدرس طول الوقت يحدد شو مساره بالمستقبل، هو بإيش بده يمشي حسب شخصيته. بعطيكي مثال، في اختصاصات ما بتحتاج انه الانسان يكون عنده علاقات عامه، مثل الاشعه والتخدير والمخابر، التشريح النسيجي، معملي. طب الاسنان يعني بيكون قاعد عم يشتغل مع واحد مع واحد. في اختصاصات كتير هي تعامل مع اجهزه اكثر من تعامل مع بشر، فهي بتناسب الشخصيات اللي ما بتحب يكون عندها علاقات عامه ومنفتحه. اللي انسان اللي بالعكس بيحب يحكي مع الناس وعنده علاقات وبيحب ياخذ ويعطي ويسمع، بفوت بالاختصاصات اللي بدها كتير اخذ وعطى وحوار، واللي هي نتائجها ما بتعتمد على التكنولوجيا. يعني مثل الاورام مثلا بيلزم اكثر انه يكون عنده نتائج تحاليل معمليه الى اخره، بينما الامراض العصبيه والنفسيه فيها حوار كتير. وهكذا في اختصاصات كثيرة بتتعلق بإدارة النظام الصحي مثل ما حكيت، وإدارة العمل الإنساني، النظام الصحي ضمن العمل الإنساني. نحن ببلادنا كثير بنحتاج لهذا الاختصاص، يا ريت شباب الجيل الجديد يفكروا فيه، خاصة بدول العالم الثالث اللي فيها مشاكل صحية منتشرة واسعة وبتحتاج لحلول جذرية، ما بتكتفي فقط بالتوعية أبدا، محتاج أنه يكون عنده القوة وعنده العلم الكافي أنه يطرح نفسه كإنسان بده يعمل تغيير جذري للمشاكل الموجودة بالنظام الصحي بالعالم الثالث، وخاصة بمجال العمل الإنساني والنظام الصحي بالعمل الإنساني. أنا بقولك إنه دراسة الطب جميلة إذا أنت دخلتي فيها، لكن إذا ما عندك نفس طويل وما بدك تضلي عم تتعلمي طول حياتك، ممكن تغيري لشيء يعني ما حول النظام الصحي، مثل إدارة العمل الصحي. في كتير أشياء تانية في الطب البديل، في أنواع جميلة كتير وحلوة وبدها علاقات عامة وبدها هوايات في مجالات كتيرة بالطب البديل. بس أنا شخصيا طبعا ما لي ندمانة أبدا، أنا بدعو كل إنسان دخل بهذا المجال إنه يستمتع فيه ويحبه ويعرف قديشه يعني مجال مفيد للآخرين، وبنفس الوقت بيعطيه هو شعور بالاكتفاء الذاتي، بأنه هو دائما عم يتعلم شيء جديد وعم يشعر أنه هو ما داخل بأمر روتيني بالحياة، في كسر للروتين باستمرار بهذا العمل. وإن شاء الله أكون قدرت جاوبك يعني على السؤال تبعك، وأنا بتشكرك على سؤالك وبتمنى لك كل التوفيق أنت وكل أبناء جيلك، وإن شاء الله يكون عندنا جيل فعلا قادر يطلع على المجالات الواسعة جدا. مراكز الأبحاث العلمية تحتاج لأطباء، يا ريت يطلع عنا جيل يهتم بالبحث العلمي. نحن ما بنقدر، بدي أقول لك هالشغلة نسيت أحكيها مهمة كتير، أي معلومة نحن بنحطها مهما كانت بسيطة أو معقدة بتحتاج لإثبات ضمن البحث العلمي. يعني قديش مثلا نسب الانتحار، قديش نسب الإدمان، قديش نسب الإصابة بهذا المرض، النساء أكثر ولا الرجال، شو الخلفية تبع المريض، أنه أخذ اللقاح ولا مو أخذ اللقاح بتعرض لإصابة أكثر. كل كلمة نحن بنحكيها ضمن العمل الطبي بتحتاج لإثبات، وهذا الإثبات عبارة عن سلسلة من الأبحاث والتجارب والأرقام الإحصائية لإثبات هذه المعلومة وتحويلها لحقيقة. فالاهتمام بمراكز الأبحاث المرتبطة بالعمل الطبي بيحتاج لجيل جديد، أنتو الجيل اللي لازم يفكر بهذا الأمر، لأنه نحن الجيل اللي ما عشنا فيه أبدا ببلادنا وما بنعرفه، ما بنعرف أهميته. نحن بنفتكر أنه لازم أنا أكون طبيب وأقعد بالعيادة وأحكي مع المرضى، لا، منه هيك أبدا. لازم يكون موزع وقت الطبيب بالحقيقة قدر الإمكان، والدول تساعد على هذا الأمر،
ما بين البحث العلمي الطبي وما بين العمل السريري المتواصل. ولازم يقدر الإنسان يختار خط السير اللي هو بيحب يمشي فيه من الأول، أو يوصل لعمر معين ويقدر يمشي يهتم بالأبحاث ويضل بس هو مثل استشاري بمجاله يعطي رأي وهكذا. فإعادة تقييم وإعادة ترتيب العمل الصحي هي مهمة منوطة فيكم أنتم الجيل الجديد. وأهلا وسهلا فيكي.